السلام عليكم البنات ومرحبا بكم معايا من جديد في روتينات بين البيت والعمل. اليوم رايحين نحضروا هذه الوصفة الجميلة الرائعة، يعني غادي كي نهار اللي تجربيها تولي ما تقديش تستغني عليها، يعني غادي تعتمديها دائما كما انا. هاد les chaussons بعجينه رائعة قطنيه تجي شابه طرية كما يبغيها الخاطر. الحاجة الاولى ديري كاس حليب دافي، تزيدي ملعقة كبيرة سكر وملعقه كبيرة خميره الخبز، وتزيدي بياض بيضة وتخلي الصفار على جهة. انا حطيتها على جهة بصح من بعد غطيه باش ما يبسلكش، ما يدلكش القشرة من الفوق. خلطي هذوك المكونات مليح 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 مليح، وزيديهم كاس تاع فرينه وغطي هذاك الخليط يتفاعل مليح من 10 دقائق حتى ربع ساعة. الخليط يتفاعل بسرعة، علاه فيه السكر مع الخميرة وتتفاعل بسرعة. هذا الخليط كي يتفاعل زيديه ربع كاس زيت كيما راكي تشوفي في الفيديو، ومن بعد زيدي كاس تاع فرينة. هنا على حسب فرينة، انا دات لي 2 كيسان ونص، وانتيا على حسب فرينة تاعك، يعني انتي قعدي تزيدي فرينة غير بشوية تشوفي عجينة تكون طرية. زدت ملعقة صغيرة خميرة الحلويات كيما راك تشوفي، وملعقه صغيرة ملح. ودرت هنا حسيت العجينة خاصها فرينه، قعدت نزيد غير بشوي، يعني الكاس الثالث قعدت نزيد فيه غير بشوية وما كملتهش كاع كيما راكم تشوفوا. تتحصلت على عجينه ملساء كي تعرفيها، يعني باش تقدي تعجنيها كيما تبغي، ما تيبسيهاش وما تطريهاش بزاف. خليتها ترتاح على جهة ورحت حضرت الحشو. في الحقيقة الحشو هنايا كل وحده وعلى حساب شعنها في الدار. انا درت شوية بصله قليتها، درت شوية فلفله حمراء، ودرت شوية كفته تاع دجاج، يعني صدر الدجاج كان عندي طحنته ودرته. هذا مكان فلفل اسود وملح، هذا مكان. رحت مباشرة نحضر المملحات تاوعي. هنا استعملت هذا الطابع تاع القلب، يعني شريته وما استعملتهش كاع، هنا اول مرة راني نستعمله معاكم. والطابع الاخر اللي جاي تاعنا اللي نهار نستعملوه normal تاع les soufflés تاع القلب. شوفوا كيفاش تطبعوا قلب وتديروه في جهة، وفي الجهة الاخرى ثاني ديري القلب الاخر. normalement تكونوا فهمتوا كيما راكي تشوفي في الصورة، يعني زوج قلوب متقابلين كيما هكا. وتحشي غير الاول، تحشي غير واحد فيهم. كي تحشي واحد فيهم تجيبي الزوج ديريه فوق خوه وخرجي العجين اللي يبقى لك زايد كيما راكي تشوفي سيدتي في الفيديو. كيما راكي تشوفي ها هو القلب راه واجد ويجي شباب شكله، يعني يجي شباب. انا بغيت ننوع، درت حبات قلب وحبات كيما هكا نصف دائرة. هنايا بغيت نسييها معاكم الحشو، ما كاش عندي حاجة في الدار، زعما اللي كان عندي درته. وستفت هذوك الحبات في البلا اللي غادي نديرها في الفرن، طليتهم بهذاك الصفار اللي خليته، ديك الحبة تاع الصفار اللي خليتها. ودرت شوية جنجلان. هنايا تبغي ديري جنجلان سانوج، تبغي ما ديريش، تبغي شوفان، تدبري راسك. شوفوا كيفاش جا هنا بعد ما طاب، جا طري بزاف. ونقول لكم حقيقة جربوه، خاطرش نعيا نهضر انا ماشي كيما تجربيه انتيا. جا شباب بزاف وجا بنين. نتمنى تجربوا الوصفة. ما عليا نقول لكم تهلوا في رواحكم ومع السلامة.